بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنتاج قناة الحامدون الفضائية تقدم بسم الله الرحمن الرحيم. خطبة الجمعة من مسجد الحامدون يلقيها على حضراتكم فضيلة الشيخ المستشار محمد حمدون. الكريم الجواد خلق الإنسان من نطفة وجعل له السمع والبصر والفؤاد، أنزل الغيث مباركا فأحيا به البلاد، وأخرج به نبات كل شيء رزقا للعباد، وأشهد أن لا إله إلا الله المضل الهاد الفعال لما يريد ولا يقع في ملكه إلا ما أراد، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الأسياد، سيد الأولين والآخرين من حاضر وباد، صلى عليه الله والملائكة فصلوا عليه يا بني آدم وسلموا صلاة وسلاما دائمين متلازمين عليك يا سيدي يا رسول الله. ما بعد أيها الأحبة، مرحبا بحضراتكم في بيت الله لنعيش دقائق مع ذكر الله، فيعلمنا الله من كتابه ويعلمنا رسوله من سنته كيف تراجع نفسك قبل يوم الميعاد. اطلع من يوم الجمعة بالمعلومة دي يا أخواني، ازاي تحاسب نفسك قبل يوم الميعاد. يقول فيهم سبحانه وتعالى كيف تعيش مع آيتين من كتاب الله، يقول فيهم رب العباد ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء. اسمع الكلمتين دول كويس واعرفوا ان النهارده الجمعة فات عليك 5 شهور ما عرفتش حاجة من ذكر الله. اسمع النهارده وقولهم لعيالك. يقول الله سبحانه وتعالى في آيتين من كتابه ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. هاتين الآيتين فيهما خلاصة الحال الذي يعيش فيه الإنسان اليوم. فالله يحكي لنا أنه أرسل من قبل النبي محمد أنبياء ومرسلين لا لشيء إلا ليعبدوا الناس لرب الناس، لكن كان رد فعل الناس أمام الدعوات الصادقة الصالحة وأمام الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هو التكذيب. فحينما كذب الناس رسل الله استحقوا عقاب الله، وما من بلية ولا رزية ولا فتنة تعم الناس إلا بذنوبهم وخطاياهم. قال تعالى ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. هذا مراد الله حين خلق آدم، أن يجعل من آدم ذرية تعمر الأرض. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. العلماء وقفوا قدام الكلمتين بتوع الملائكة دول يا إخواني. أمام هاتين الكلمتين من أقوال الملائكة وقف العلماء وقالوا إن الله سبحانه وتعالى خلق الأرض صالحة، الجبال صالحة، البحار صالحة، الأنهار صالحة، النباتات صالحة، الهواء صالح، الحيوان صالح، وما أفسد ذلك إلا ابن آدم. فما وقع من فساد وعيب وخطأ إنما هو من جراء كسب أيدي الناس بما كسبت أيدي الناس. ثم يبين الله على البلاء والابتلاء فيقول ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. ربنا بيديك فرصة. فمن هنا نفهم أن الله حين يبتلي بالبأساء والضراء فأخذناهم بالبأساء والضراء. يا ترى حد عارف الفرق يا أخواننا بين البأساء والضراء؟ ولا احنا بنقرأ القرآن وخلاص؟ لماذا لم تتفقه في كتاب الله؟
يعني ايه بأساء لوحدها ويعني ايه ضراء لوحدها؟ فيهم فرق؟ ايوه في فرق كبير قوي. اسمع، الفرق بينهما كبير. قال اهل العلم البأساء هي الفقر والجوع وكساد الاموال والتجارات، دي البأساء. اما الضراء هو ما يصيب الابدان من اوبئة وطواعين وامراض. طب في الزمن اللي احنا عايشين ده فيه يا اخوانا ايه؟ اجتمع علينا الامرين، فقر وجوع وكساد تجارة، وعليهم امراض واوبئة وطواعين وفيروسات ما سمع بها الاولون. اجتمع علينا كلا الامرين، البأساء والضراء يا اخوانا. وحين يبتلي الله الناس بذلك فانه لا يبتلي ليعذبك، لا، اوعى تفتكر كده ربنا بيعذبنا يا اخوانا، لا، ده ربنا بيحبك. انه يحبك فلولا انه ما احبك ما خلقك بلا اساس. ما اعد لك جنة عرضه السماوات والارض، ما ارسل اليك رسل يأمرون بالمعروف وينهوك عن المنكر، ما اعانك من مضاعفة الحسنات ليقربك من هذه الجنة. فهو يحبك بلا شك، فهو ينادي عليك في كل يوم وليلة 5 مرات: تعالى للقائي لأغفر لك وأعطيك، بل ويتنزل كل ليلة في الثلث الأخير سبحانه من الليل تنزيلا يليق بجلاله وكماله، يقول: هل من داع فأستجب له، هل من مستغفر فأغفر له، هل من طالب لحاجة فأعطيه، وليس ذلك إلا لأنه يحبك. الله يعطيك على الحسنة 10 ويعطيك على السيئة 1، وإن تبت إليه بدلها لك حسنات. يحبك يريدك، فهو خلقك من أجل عبادته وتوحيده. فحينما يبتليك لا يكون هذا الابتلاء ليعذبك، وإنما ليردك إليه. بالك بقى ربنا عمل فينا ليه؟ عشان نرتد إلى الله سبحانه، نرجع له تاني. ها؟ مش كده ولا يا أخوانا؟ يبتليك بهذا البلاء لكي ترجع إليه، لا ليعذبك، ليردك إليه ردا جميلا. فعندما يضيق الله عليك في تجارتك عد إلى الله، هذه واحدة اهي. عندما يضيق الله عليك في صحتك وتقول أنا تعبان ومريض ورايح للدكاترة، عد إلى الله. قبل ما تروح للدكتور قول له أنا راجع لك يا رب الأول، لأن هو الشافي. الدكتور ده سبب يا اخوان. حينما يضيق عليك في روحك ونفسك وذاتك وتحس إنك مخنوق، عد لله. عندما يضيق عليك في معاملة البشر فيظلموك، عد إلى الله. فعند الله دائما المتسع. نعم والله. ولذلك يعاقب الله الناس في هاتين الآيتين: انتم مستنيين ايه علشان ترجعوا؟ هو اللي بيقول لنا يا اخوان: جاءتكم البأساء، حاصله اهي واحنا قاعدين فيها اهو، وجاءتكم الضراء، قاعدين يا اخواننا ولابسين الكمامات كلنا، مش كده؟ ما بالكم ماذا تنتظرون؟ إلى متى تفرون وإلى متى تنقصون على أعقابكم مستكبرين؟ وإلى متى يعيش الإنسان في غفلة بعيدا عن ربه ومولاه ولا يقول يا رب؟ هذا حال يتعجب منه القرآن. يقول فلولا، يعني هل لهم؟ فلولا إذ جاءهم بأسنا، فقر وضنك، فرد فعلهم المناسب إيه يا رب؟ تضرعوا، عادوا إليه وانطرحوا على أعتابه سبحانه ونادوا وجاءروا إليه، فأنت لست أفضل من الأنبياء والمرسلين. ها هو ابن القيم يقول في كتابه الروح عن منزلة التضرع: ومنه التوبة والرجوع والتذلل، ومنها الدعاء والمسكن بين يدي الله. فحين قال لا ينبغي للعبد أن يكون متجلدا بين يدي البلاء الذي يصيبه من الله، فإن الله يكره ذلك. اسمع، ما ينفعش تقول ولا هممني الفيروسات ولا هممني الجوع والفقر، ما ينفعش تقول كده لربنا يا اخوان، ما ينفعش، مش مع ربنا، لا، لابد تقول له انا ماليش غيرك يا رب. لكن سبحان الله، في ناس يا اخواننا الفقر يجي لها وما زال مستكبرا على الله، المرض يجي لها برضه ما يقولش يا رب. لماذا؟ هل صبرك هذا على بلاء الله تبارك وتعالى ده معناه ان انت جامد قوي يعني؟ ابدا. اجمد من مين يا سيدي؟ اجمد من رسول الله عيسى، موسى، نوح، محمد. ده احنا في دعاء القنوت الذي يجب ان يدعى في الصلوات الخمس بعد ان مسنا البأساء والضراء اليوم، ليرفع الله تبارك وتعالى عنا هذا البلاء
بتقول له يا رب ارفع مقتك وغضبك عنا، مش تقول له ولا هممني، لا، قول له يا رب ارفع مقتك وغضبك عنا. وتأتي المصائب من كل اتجاه فيقابلها الناس، ترى بالنكت وترى بالاستهزاء والاحتقار وترى بالانغماس في المعاصي والذنوب لإظهار أن الواقع مش فارق معاهم. ما تعملوش زي قوم شعيب يا اخوان، ما قالوش الحمد لله، قالوا أين العذاب؟ فين العذاب اللي توعدنا بيه يا نبي الله؟ قالوا هذا عارض ممطرنا. فكان الرد قال لهم ايه بقى؟ قال بل هو ما استعجلتم به، ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم، طاروا في الهواء وأمطرت السماء عليهم نارا فأحرقتهم فلولا إذ جاءهم بأسنا. انت مش اجمل من الصالحين من الانبياء والمرسلين. الانبياء والمرسلين كلهم تضرعوا لربنا. نوح دعا ربه قال ربي اني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي الا فرارا. اشتكى الرب حتى فاض به قال ربي لا تذر على الارض من الكافرين ديارا. ونبي الله موسى تضرع لله لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. وابراهيم يتضرع الى الله حسبنا الله ونعم الوكيل. وسيدنا محمد يتضرع الى الله فيقول اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت. اسمع وقال وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. هذا هو التضرع الى الله. فليعلم كل مسلم وليعي هذا الدرس جيدا انه حين يمتليك الله تعالى لا ليبعدك عنه ولكن ليقربك اليه. فحينما تسال انسان فينك يا عمي ما بنشوفكش في المسجد ليه؟ يقول لك معلش مشغول عندي شوية مشاكل. تقول له يا راجل هو لما يبقى عندك مشاكل تبعد عن ربنا ولما تنشغل تبعد عن ربنا ولا تقرب منه؟ أيها الأحبة يقول الله تعالى إن ذلك لذكرى إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ويقول تعالى وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ويقول الحبيب المصطفى كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون فتوبوا إلى الله واسألوه من فضله فاستغفروا الله. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ايها الاحبه اوصيكم ونفسي بتقوى الله وان يقف كل منا مع نفسه لمراجعتها. فهذا الوقت الذي نعيش فيه ونحيا هو وقت الرجوع والتوبه الى الله. فكم من اهوال اعدها الله واخبرنا بها وما تاثرنا وما تحركنا وما قررنا حتى الرجوع الى الله. قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ايه يا اخواننا ملاقيكم. ومع ذلك خاف الناس من الفيروسات أكثر من خوفهم من الموت. فالله دعانا ليوم يجمع فيه الخلائق من الأولين والآخرين ليحاسبنا على النقير والقطمير. ومع ذلك لم يهتز إنسان لحول هذا اليوم ولم يستعد. شوف بنفسك اللي كانوا راجعين من العمرة يا أخوان السنة اللي فاتت واللي قبلها، ناس راجعة من العمرة تبص عليهم في المطار تحزن. عندهم رعب من ايه يا اخوانا؟ من الوزن. كم يا عم الشيخ ده؟ شنطتك قد ايه؟ 45 كيلو. الحمد لله. الذي يحمل وزنا اكثر يبكي. انا هعدي ازاي من المطار؟ انا هدفع فلوس. انا هدفع فلوس ثم تراه يجري لغيره. ممكن تعدي الشنطه دي معاك يا اخويا، ممكن تعدي البطانيه دي معاك، فيقول له لا، فيزداد ألما. مواقف تبكي من أجلها. انظر وتأمل واعتبر. يقول له تاخد البطانية، يقول له تاخد البطانية دي معاك يا حاج، يقول له لا والله آسف. فهل تذكرت يوم القيامة؟ طيب هتعمل إيه يوم القيامة؟ الناس يخافون من ميزان المطار ولا يخافون من ميزان الواحد القهار.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. أيها الأحبة، إياكم أن تنشغلوا بالدنيا وما فيها. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. خد بالك، النار أشد عذاب من الضراء ومن الأمراض يا أخوان. أشد عذاب من الأوبئة والطاعون يا أخوان. النار أشد عذاب من البأساء بالفقر والجوع يا أخوان. اعلموا واعملوا لهذه الساعة، هذه اللحظات التي ينتظرونها جميعا. اسمع، كان عبد الله بن رواحة حينما أراد أن يقتحم صفوف المشركين في سرية مؤتة تلكأ فخاطب نفسه وقال: يا نفس لتنزهن طائعة أو لتكرهن، ما لي أراك تكرهين الجنة إن أقبل الناس وشدوا الرنة. ثم يضرب نفسه ويقول نفسه: يا نفسي إن لم تقتلي تموتي على فراشك. وكان خالد بن الوليد يقول: نهاية الحتمية لا مفر منها، أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. فالخوف من الله أوجب من الفقر والمرض والأوبئة، فإن هذه الأمة يبعدها عن ربها ونقوصها على أعقابها يزداد بلاؤها وذلها. وما أجمل ما قيل في هذا الأمر على لسان الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه حينما قال: لقد كنا أذل قوم فأعزنا الله بالإسلام، فمهما ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله. طول ما احنا بعيدين عن دين ربنا يا اخواننا فالذلة والصغار والهوان سيكون من حظنا ونصيبنا. ولا يظلم ربك أحدا، إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. فلا يحتاج أي منا كإنسان إلا أن يقف دقيقة واحدة صادقة فيها مع نفسه فيحدثها ليعدل مساره ويصحح سعيه وليعلم أن النهاية حتمية بين يدي الله. فقال جل شأنه في كتابه: إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصيناهم وعدهم أحصاهم وعدهم عدا. كلنا معدودين فرد فرد يا أخوان، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. أيها الأحبة، الأبواب أغلقت إلا باب التوبة. ضاقت علينا الأرض بهذا الوباء فلنرفع جميعا أكف الضراع لرب السماء فأمنوا معي. اللهم إنا نسألك أن ترفع البلاء عن الأمة والبشرية يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا رشدنا وحصن بلادنا وأولادنا وأزواجنا وأهلنا من كل شيطان وآفة ومن كل عين هامة ومن كل لامة ومن البرص والجنون والجذام والسحر والحقد والحسد ومن سيء الأسقام ومن كل مكروب وفيروس ووباء. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا واشف أمراضنا وفرج همومنا وسدد ديوننا واكفنا ما أهمنا وارحم موتانا. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين واهلك الكفار والمشركين والمنافقين واجعل مصرنا رخاء سخاء أمنا أمانا وألف بين قلوب أبنائها وجنبه الفتن ما ظهر منها وبطن وسائر بلاد المسلمين. أيها الأحبة، يقول الحبيب المصطفى أن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة فأكثروا بالصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وأقم الصلاة. إنتاج قناة الحامدون الفضائية.